القصيدة تقول طبعا عن انفجار بغداد، انفجار مدينتي، مدينة الصدر. مدينة الصدر، الله يصبر اهلها. جدا تؤلمني بالله العظيم، كأن ما اعرف يعني هي المنطقة الوحيدة بالعراق، ما اعرف شنو ليش هي بس دائما يصير بها انفجارات. والله كل العراقيين متأذين، بس تحياتنا للمدينة، بس دائما اكثر يعني. نسمع القصيدة يا عمرو. القصيدة تقول: من بغداد، من ذلك الانفجار، دجلة لاذت بسدها البساتين، سودة وبيها بس دخان يفتر، من شافت النورس طار لبعيد، زحفت شلبت صعدت على البر، دجلة لاذت بسدها البساتين، سودة وبيها بس دخان يفتر، من شافت النورس طار لبعيد، زحفت شلبت صعدت على البر، كنت موجود بس ما كنت موجود، دخلت بعالم لا رؤية مضطر، لقيت ارواح معروضة على الاجساد، لقيت ارواح معروضة على الاجساد، وتوقعت روح بعالم الذر، وشفت البير قام يسولف اسرار، وشفت افعال بيها ابليس ينسر، وشفت شيله وعقال وغتره والطاح قطرة مستحى بس لونها احمر، وقطرة غيرة من قصة المسؤول شفتها تبخرت مدري تبختر، وشفت ميت بصفة فلوس الايجار، وشفت سني ومسيحي وشيعي والنار احترقوا بيها بس لساهم صغار، ونبو ابراهيم فوق يصيح محتر، شفت ميت بصفة فلوس الايجار، وشفت سني ومسيحي وشيعي والنار احترقوا بيها بس لساهم صغار، ونبي ابراهيم فوق يصيح محتر، الشباب اشلائها مطشره شكليت، الشباب اشلائها مطشره شكليت، سابقت المنية ورحت لميت، اذا هزيت ساسه يدوسك البيت، وشفت واحد عدل بس مات مضطر، شفت واحد عدل اذا هزيت ساسه يدوسك البيت، وشفت واحد عدل بس مات مضطر، وشفت ميت عدل من شاف دمعات بنيه مكشفه وقالها سلامات سلامات، شق من جلده غطاها ورجع مات، وعطر الانفجار انقلب عنبر، شفت ميت عدل من شاف دمعات بنيه مكشفه وقالها سلامات سلامات سلامات، شق من جلده غطاها ورجع مات، وعطر الانفجار انقلب عنبر، ومو بس ثوب عليك، وموش الثوب عليك ابن امك، وموش الثوب عليك الوالد شقق صدره. سلامتك استاذ، الله يحفظك ان شاء الله. الله يهنيك على روحك يا حبيبي، فدوى لعمرك استاذ، الله يوفقك. فدوى لقلبك، فدوى لقلبك يا عمري. ما اقدر افوت وياك راسا، حسيتك كلش تاثرت. أي والله. عيونك غورقت. الحمد لله. الله يعينك. انت اصلا من مدينة الصدر؟ اي انا ولاية.